صباح الخير. شاملي نسل جنحين بالسطح، بس العيون حمر والجوع كاتله. خليني اذب له شوية اكل. وانا جبت قونيه ناشي مرة سديت الباب، ما عندي اكل شوية قليلات بس اقدر شوية تحت ادنيه من برج الشوامل يكون يدنه. اجي جوعان بس يلقط له شوية لقط يجوع. شباب الله وكيلكم بس باعوا المعته، شوفوا خطيه. يلا هذا صيته مثل الزلاطه. هسه نفتح برج الشوامل 100%. برج الشوامل نذب اكل. تعال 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 تعال، بس لا الطيور هاي الحلة طايحة. تعال تعال، خليني شوية ادني، بس لا تصعد، بس تعال يم برج الشوامل راح تدخل مثل الورد. لا عافية، يلا اركض. شوف هذا طلع برا ابن الاواد، ابن المصلاوية. ادخل ادخل ادخل، لا ادخل دخل، بس بعده يخوف، شغلته تخوف وجهه لهنا. ادخل. اهلا وسهلا بك ببرج عازف الصوت. ابقوا وياي راوكم يا عن قرب. شباب هذا طلعت الطيور هم ما طلع، سديت عليه الباب. شوفوا هنا عندنا عرفه لداخل، هاي الزواج هم دخلت هنا. العرفة اللي الازرق البارحة اللي شفتوه هسه شفته انا، والله ما عليك. يلا خلنا نسد الباب. داخل بالبرج ما ادري بيه. هذا شباب ذيله ازرق، ما عندي انا واحد ذيله ازرق، ذيله اسود اللي البارحة شفتوه. والطيره مالتي ذيلها ازرق ما هي. هسه هذا فحل، ذيش طيره، ذيش ذيلها ازرق، هذا ذيله اسود. ماكو جماعة يشككون شباب، يشككون. هاي الشوامل طارت. هذا الارفلي باحمر وياهن. هذا الزاجل ما هو. شنو الموضوع؟ الزاجل ما هو شباب. زاجل هذا قلت لكم عليه مقصوص قصة مال الغشيم اللي طبقناه وزوج، ما هو. هاي عندنا هسه زوج ما شاء الله، زوج ما هن. يلا ماكو مشكلة، هذا زوج. ابقوا وياي. اول شيء راوكم الشاملي، راح اجيبه هنا راوكم عن قرب، راوكم الشاملي عن قرب، وراوكم هذا الارفلي عن قرب. ابقوا وياي. هياته يابا، هياته دمع العين، هياته ديكوت، لاموني كل الناس حتى ابوي. الله ديك عمي، هذا ديك مثل الشاملي مالتنا، ديك كبير بس هو يعني خوش شاملي، يعني ما مباوق خوش. هذا احلى صيد لعيونكم. هذا اول واحد، خليه هنا نشوف بعدين وضعيته. نراوكم الارفلي. هذا الارفلي يابا على كيفك. هياته دمع العين، هياته ديكوت، لاموني كل الناس حتى ابويا. طير كلش حلو شباب، كلش حلو. من قارة اخشم. شوفوا الورده، شوفوا الفتوله مالته، مو كعكوله، فتوله هاي. والطير ضخم، طير ذيله اسود. حرامات ما هي ذيل ازرق كان زوجناه عليهم مرده وكعكوله. ذيل اسود دسته شباب، وما بي لا رقم، حتى ذاك بي شو اسمه حلقات هيجي بهن علامة مال طير، وهاي سوالف تعبانة، وبهن ارقام بس مو ارقام تليفون. هذا الطير اليوم الثاني، يعني البارحة واليوم لقيته داخل ويا الطير على الفلت. طير كلش حلو، عجبني والله. هذا احلى صيد لعيونكم. هذا لا ما طلع راعي يا شباب، الرقعة مقص الريحه، بعدين نعطيه جنح. okay، هاي زوج ما شاء الله صباحية مباركه، وعندنا زوج ما هن. تحياتي. ها شباب، هاي القونية جبتها تور جوعانة، وهمين عندي نقص بالتور، بالتور عندي نقص. انا شوف قافل الباب مقفول، بس هذا الحكي البارحة من عفت الموضوع، من عفت التصوير، يعني قلت لكم باكر نكمل. لا صار حدث عند الطيرة، طيرة الضخم، طيرة الضخم بنت الرصاصية اللي عندها جواها فرخات هناك بالركين، ما هي خوش حكي. احنا تدرون اللوت راحت، بس هاي الطيرة ما هي، يعني هاي الطيرة اللي قلت لكم حطت على البرج البارحة، يعني نزلت هي الطيرة، نزلت وحطت على البرج، بس هسه ما هي، ما لقيتها. احتمال نازلة وماكلتها بزونة مثلا، احتمال، بعد ما ادري. طايرة الى طايرة تنزل، ما عندي شيء اضيفه، ننتظر ونشوف. تحياتي. رجعنا لكم شباب، الزاجل راجع الحمد لله والشكر، الله وكيلكم شباب. والتارة راجعة، والتارة هاي راجعة نازلة، بس الصائر بيها ميتة خطية، ميتة ميتة تعب والله العظيم، منتهية. الحمد لله والشكر. هسه لان اثنين، واللي ضايع هسه من عندنا الذيل ازرق. اي الذيل ازرق بعد منو؟ واللوت البارحة اللي راحت والله ندري بيها، بس اليوم رايح الذيل ازرق، ماكو مشكله. فدوه تحياتي. رجعت لكم شباب، هذا واحد من الشوامل الفرخات طايح ومودع، شو الحظ. طبعا هاي الشوامل ولا صفة من عندها واحد، والله العلي العظيم ايش قد زقيناها، ايش قد تعبت بالزق هاي البولنديه. وهذا الشاملي ما اعرف شنو موضوع منفوسات، ما اعرف. يلا فدوه، امرنا لله الواحد القاهر، امرنا لله. هذا الشاملي عزلته هنا، الشاملي هذا عزلته هنا نسل جنحين، راح اشوف له طيره، يمكن ارجع الزاجه هاي الزوجة هذا رجع هنا، بلكت الله تزوج على مود ثبته طيره ويا الشوامل. هاي فتحت الحمر ابو منقار الاسود، يمكن انا قلت لكم ما قلت لكم ما هو، لان هذا صار بيطخه يجوز طايح بالشارع خطيه. المهم ما عندي شيء، حبيت اقول لكم على اللي صار. ترى هاي نزلتها جاي الزقف فرخات هذيك خطيه. طيارة الضخم. تحياتي. السلام عليكم. هذا التار رصاص مصبغ باحمر مثل مالت الرصاصي، بس بطل بطل هذا والله العظيم بطل، بس ما يحط. طلعت التور حتى هذا المصبغ بازرق طار، ما يرضى يحط ابد. الطير قوي كلش قوي. هذا هسه الارافل والتور كلها طلعها، الطير تعب ولا يرضى يجي يسكل ولا يرضى يحط. كل هالطيور حطت، حتى مال حربنا راح يحط عندنا هو ولا يرضى يحط. هذا فرد شوفوا راح صيبه، هذا مال حربنا صبغ باحمر هذا. قوي. انا مو بالي، بالي يم هذا المصبغ، مزوم عليه. ارجع بابا، ابقوا وياي. هذا مال حربنا مصبغ باحمر شباب، يريد يحط بس يطقون صفارة صفر. قلت نروح نروح ابو الصفارات وحق علي. ابقوا وياي. صباح الخير. احمر جاي يحط علينا، طلعت الطيور طيرتها، طارت الطيور، طار الحني. شوف وين علق بكبد السماء، ويروح فوق حربنا، يعوف الام، يعوف الدنيا، يعوف كل هاي العالم، يروح فوق حربنا يطير. شوف كبد السماء هذا الحني النسل، والله العظيم ولاني من الغريب ولاني من طيري، عجيب. شوف الطير علق. هذا اجى، تعال. انا كم واحد الاعب بيهن، حتى المهاليس مطلعهن بس هذا. حطي هذا شنو هذا؟ اشعل باحمر. هذا فوق انا الحني اجي فوق انا. وين هذا؟ لوتي يريد يشرد لهلا، يدور على هلا. والله شوفوا، يريد يدور على هلا، يريد يشرد. قصيناه وجريناه وطلع نسله، وهسه يطير وطار وحاط، وهسه يلا شوف راح خبط ويا خالد. المهم هسه الطيور تحط هاي. اسمع اسمع، تشينك اشتغل، ابقوا وياي. هذا شباب اسمع، ايه ايه ايه، ابقوا وياي شباب. رجعت لكم شباب. طبعا البارحة مطرت، صار مطر، صار عندنا رطوبة. شوف هذا شنو هاي بروحه علينا؟ طيور هواي والله. شوف هذا الغرابي، اوه شو ضخماته هذا. اجي هذا، اوه ايش ضخماته، تار غرابي وذيله يمكن 16 من النص حط بصفنا. المهم شباب، ف كلها رطوبة. انا هذا الباب الحمر فتحته وسديت على مود الرطوبة، وهسه راح افتح التور، راح افتح الطيور كلها صراحة، بس هاي راح اخليه. خلينا اول شيء نفتح التور هذا البزرق. المهم فنفتح الطيور كلها، شوية الرطوبة من تعالوا طلعوا يا عمي، طلعوا. مرحبا. دعت التور هذا ما حط علينا، قام يصفر وهذا ونزلت. نفتح الارافل هم نشوفه كله رطوبة، هم لازم ننظفه. هذا الطير ما طلع راعيه، رقعناه قص جنحين. تعي، طلعت التور، طلعت التور. تعي تعي تعي. هاي الارافل طلعت. يلا كلكم طشوا طشوا. هيا. هاي طيرة البحمر الناس الجنحين. طشوا. هذا المكلش العزيز الغالي على بيكم. يلا طلعوا، خل تستمتع المشاهدين، استمتعوا. طلعوا عمي، طلعوا طلعوا طلعوا. خلينا نعطينا شوية اكل. تعال يلا، هذا اكل، يلا اكلوا، كلوا كلوا من طيبات ما رزقناكم. هاي الطق الزوج، هذا الفحل الضخم المطوقه مالتنا، طق بيض، بس هم بعدها رتشيشه يعني تنكمش. شوف شوف المصبغ ازرق، شوف شوف المصبغ ازرق عتوي ايش قديش كبره. اطلع، يريد يطلع. يلا انتم الارافل طلعوا. كم واحد ظلوا جوا؟ okay، وخلينا نشوف هذا بعده هذا بعده ايش قديش كبره هذا الغرابي. ابقوا يا شباب. مساء الخير يابا، رجعنا لكم دنيا عصر. نظفت برج الحمر، بس هذا البرج ما نظفته. ليش اعدد؟ بس هذا البرج ما نظفته. okay، وما عندنا شيء هناك، ما عندنا شيء الحمد لله والشكر. عندنا اليوم صار لنا هواي ما مسوي لكم فقرة تخريج، حتى نخرج هاي الحمامات حتى نخلص من عندها شباب. الارفلية بسود ذيك هاي مالتنا، ذيك صلمة هاي مكعكلة. الارفلي باحمر هو طار عندنا، والارفلية نفس الجنحين هم طارت. بس نسوي لكم فقرة تخريج حتى نخلص من هذا الموضوع، okay، حتى ما يكون عندنا تخريج في برج الارافل. ماشي. الشعلة بسوة تتذكروها؟ نسيت ما قلت لكم، مو خالها انا اني فنسيتها من فتحت الطيور ذيك المرة. طارت ويا الطيور وراحت، طلعت قبل بس قوية. المهم راحت فدوى لكم. ولك الجاي يسوي وقتها. هسه عندنا فقرة تخريج. هذه عصاتي اليوم، ما عندي عصا، هذه عصاتي. هاي الارفليه وهاي الارفليه الثانية بيضة وسوداء، نسل جنحين ذيش تك نسل، والارفل البحمر صعدت، بقت بس هاي. صعدي حبابة، صعدت قوة تطير بس ما يخالف. طلعوا لك شي شيك شي طير شي. طيره هاي اقول له ولك اني. يلا خرج وتوكل، طير ولك انت، طير السادة. هاي الطيرة. جيد، ذن ثلاثة شباب، البحمر والسوداء والطيرة النسل جنحين اللي زوجة البحمر. خرج وتوكل يابا. يلا رجع العصا هنا، خلونا نتونس شوية على هاي الفرة مال الارافل. اهل الارافل يدللون علينا. عندي واحد من التور غايب، غابت شمسنا الحلو ما جانا. حيك حيك بابا حيك، الف رحمة على بيك، هذول العذبوني على جسر المسيب. هي سيبوني والله ما المهم. تخريجنا مستمر. الارفليه بس ود تك جنح نسل، والتك الثاني بسبكتين كبار، بس طيره قوية قوية الطيرة صراحه. البحمر مطار تعرفون، و كان طير مو قوي، ما اعرف اثر اشكال بي كذا، فزوج جلد الطيره. طيرته هاي نفس الجنحين، شوفوها تتعطل خطيه هاي، شوفوا ما تقدر من تلوي ويا الطيور من هذا. بس انا اريد افرها حتى تندل، ومن تكمل هاي انتهت، الى كملت جناحينها هاي الطيرة انتهت شباب. انا اعرف الطير انتهت، صارت مالتنا طق بيض. okay، الارفليه بسود ما تخوف، الارفليه بسود هاي ما تخوف. طبعا جواها بيضات بالمناسبة، بعد عندي طيور هنا قافة، هذا قصيناه قلت لكم، هناك بيضاته بذيك الحلة قاف فحلها، وهنا فحل قاف، وهنا فحل قاف، وهنا البصفر قاف، الطيرة اللكعه سودا اللي زوجناه هناك. والزاج الابيض مالتنا تعرفون زاوج هاي التاره، هي مو تارة هاي، يعني انتم تسموها رزيه. okay، تخريجنا مستمر وحكيت هواي. وهاي النسل جنحين خلوها تحط. يلا تعي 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 تعي. ورتي ورتي ورتي، تعبت هاي. تعي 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 تعاي تعاي، حطي. وين رايحة؟ شوف تخرب علينا التخريج شباب، ليش تخرب علينا التخريج؟ تعال، هي تصير حبابة ركضي. عافت الطيور، هاي الطيور هنا. تعاي تعاي حطي يا الطيور، راحت على حربنا. باعوا تعوف الأمة العربية تروح على الحرب. هاي هاي اعطيها قليلا من ال zoom. هاي يعني اجت خبطت، حطي يا الطيور. هاني لا ملاحظين شباب، من تريد طيور تحط ما تحط، سبحان الله. شوف تقلب هاي الطير، تعبت خطيه، راح تحط على الجيران، ماكو مشكلة، خليها تحط على الجيران، حط، انا موافق. اجت والله حطت الطيور، الله خوش حطاي. حطي. هاي شباب خلص تخريجنا الحمد لله والشكر، بدون خسائر مادية ولا حيوانيه، لان اكو خسائر مادية وبشريه. هسه احنا مادية ماكو وحيوانيه ماكو. هاي تريد تبيض خطيه، هاي فحل الورده والكعكوله تريد تبيض. هاي الطيرة القشمه حلوة تشكنمه، انا مشكنمه شلون تشكنمه؟ ها اقعدي. وهاي الصلمه السوداء والبحمر تعرفونه ما شاء الله عليهن. هذا المكلش بعد ما مكمل همينه، ريد يكمل همينه قوي الطير هذا، بعد ما خاف عليه انا المكلش ولا اسولف لكم بيه. okay شباب، هسه نفتح الباب حتى نعشي، وكان الله يحب المحسنين. راح نزل يلا خطيه، هاي تريد بيض ما عندي شيء. هذا الشاملي طبقت عليه الزاجله، بس الزاجله مستفحله عليه، جاي تقتل بيه، هو خنيث ما بيه حظ، فراح اخليهن منا لما اشوف وضعهن شنو. عندنا هنا فرخات اثنين، طلعن اثنيناتهن ارافل باحمر، هو الابو هذا باحمر، وهاي الطيرة باسود، طلعن اثنيناتهن ارافل باحمر، ماكو مشكلة، ما عندنا هواي ارافل باحمر، احنا عندنا ثلاثة، وعندنا شاملي واحد هناك، وعندنا بيضات هنا، وهاي الطيرة تريد تبيض. هاي تفاصيل. بعد ايش عندنا؟ نزلت الطيور، نزلوا نزلوا دخلوا. بعد ايش عندنا هنا؟ خلينا نقول لكم بالتفاصيل حتى ننهي المقطع لان شو طال. ايش عندنا هنا؟ عندنا هاي طيره بيضت بنفسجيه، وهنا بيضة، وهاي المكعكله الفحلها ما اعرف شنو، اشعل ما اعرف شنو، ما اعرف شنو، ما اعرف اصله، تريد تبيض. okay، وما عندنا شيء. ابو منقار الاسود ماكو خبر يا شباب، يمكن اكلته بزونه. هاي هنا انتهينا من برج الحمر، نروح لبرج التور. بسم الله ما شاء الله. الاعزاز، الله يساعدهم. شلونكم عيني؟ الامور، الاحوال؟ هاي المطوقه صارت جدتنا، هاي شو اسمه، صارت جدتنا. هذا الشاملي كبر، قام ينزل وياكل. امه بيضت الرصاصي، الرخت مالتنا. هذا المصبغ طار عندنا، وهم نسوي لكم به فقره تخريج. هذا ابن الرصاصي الضخم، طيرته جوان فرخات زوج تور. وهنا احمر ابن طيورنا، حلوة هاي ها. وتار، ولك انت دعوفه، طحت بعينه، دعوفه، شفته صغيرون هو. هاي طيورنا. هنا عندنا بيضات اثنين، بيضة الزبيرية اللي ذيلها ابيض وفحلها التشينة مالتنا. وهنا هاي الطيرة اللي كشفت كانت باحمر، التارة، وفحلها من هو فحلها؟ فحلها هذا فحلها اللي يشبه التيدي. خلص، هاي طيورنا لهنا. okay، عندنا واحد معلق بالسماء، ينزل ما عليه. وهاي طيورنا ما عندنا شيء بيها. وشباب، الى المقطع طال، ينتهي مقطعنا، ولا اكو مثلا اضافات نضيف لكم. تحياتي لكم، مع الف سلامه.